السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هعمل معاكم ان شاء الله طريقة عمل النقاب اللي بفازلين. هو مطلوب مني، يعني في كام حد قال لي عليه وعايزين يعرفوا الطريقة. للمبتدئين ان شاء الله تبقى سهل. ده النقاب اللي هو بتندة واستك، بيبقى له هنا قطعتين استك او قطعة واحدة عادي، ودي القطعة دي بتبقى مبطنة بفازلين. انا جايبة هنا الفازلين اهو، وبيبقى هنا برباط. هوريلكم ان شاء الله هنعمله ازاي الطريقة. انا جايبه قطعه استك هنا طولها 12 سنتي. القطعه دي هقسمها على 4 قطع. ال 12 سنتي هيتقسموا على 4 قطع، تمام. في استك تاني بينفع للنقاب، بس انا مفيش عندي العرض ده. بينفع هو، بس لازم يكون اسود. انا اللي عندي اسود الارفع شويه، فانا همشيه، بس يكونوا القطعتين جنب بعض. في معايا هنا فازلين. الفازلين ده بيبقى بسمك الورق ده، هنحتاجه علشان نبطن بيه. يعني بيبقى تقريبا سمك الورقة كده، ورق كراسة. انا هوريلكم برضو الفازلين هنعمله ازاي. ومعايا نص متر من القماش ده كده للنقاب. هتحتاجي نص متر. ده قماش كريب سعودي، بتبقى هي الخامة طرية شوية وبتبقى مريحة في اللبس. هنا العرض ده نص متر 50 سنتي، يعني في الطول اللي هو بيبقى عرض القماش. يعني انت لما بتيجي تشتري القماش ممكن تقولي له عايزه نص متر. بيبقى العرض بتاع النص متر ممكن 150 سنتي، فيه 180. ده كده معايا هنا 135 سنتي، يعني 50 في 135 سنتي، وهيقضي لنا النقاب ان شاء الله. هنعمل هنا كده في القص. بنطبق اول حاجه القطعه اللي هتبقى على الوش، على وش اللي هي النقاب نفسه. هنحتاج المقاسات هقول لكم عليها علشان تعملي المقاسات تطلع معاك ان شاء الله مظبوطه. اول حاجه هنعملها من النص متر ده، هنعمل هناخد الشريطه بتاعه التندة اللي فوق دي. هوريلكم عرضها في الطول. بعد كده هناخد القطعه اللي هي الشريطه اللي بتبقى ثابته على الدماغ وبتركب فيها النقاب. احنا هناخد التندة معايا هنا هتبقى 40 سنتي الطول، في 9.5 سنتي. يعني بتطبقيها كده على 2. بعد ما بنطبق على 2 بتقيسي من الحرف اللي انت مطبقاه ده وتدخلي 9.5 سنتي. هي سبحان الله معايا طلعت 9.5 بالظبط، يعني مش هنزود حاجة، هي 9.5. طيب هنا احنا عملنا 9.5 دول، بنروح اخدينها. بالنسبة للقماش الكريب عادي بيتشق معانا، ما بيحتاجش ان انت تقصقصيه كده. احنا اخدنا علمنا 9.5، هيبقى لشريطة التندة. لسه هنشوف 40 سنتي. هناخد كمان 8.5 على طبقتين، يعني بنطبق على 2 كده، هناخد 8.5. كده 8.5 اهي. 8.5 بتعملي علامة صغيرة، بعد كده بتشقيها. دي اللي هتحط عليها الفازلين. 8.5 دي اللي هنلزق عليها الفازلين بالمكوى. احنا كده قصينا 8.5 الطبقة اللي هيتحط فيها الفازلين. خلي ده هنعمل منها الوش. طيب دي المفروض معايا ان هي 8.5 في 40، ودي 9.5 في 40. هنتأكد من 40 سنتي. هي دي معانا 50، هنشيل منها 10 سنتي. ال40 هنا اهي،
تعلمي بأي علامة بعد كده بتشقي. يبقى دي كده 8.5 في 40 اللي هيتحط عليها الفازلين. دي برضو هنعملها 9.5 في 40 كده اهي. هنعمل الوش بتاعنا هنعمله 38 في 38 سنتي في 38 سنتي. يعني هتطبقيه على 2 كده، وهنتأكد معانا ان هو على طبقتين 38 في 38 كده. عطينا 34. هنزود شوية. لو في حد مش فاهم حاجة يكتب لي على التعليقات في التعليقات وانا ارد عليكم ان شاء الله. 38 كده اهي. بعد ما عملت العلامة الصغيرة كده بنشق منها. دي هنعمل منها الرباطين اللي بيكونوا في الجنب اللي بيبقوا في النقاب زي ده. هنعمل منها رباطين وهوريلكم هنقفله ازاي ان شاء الله. احنا هنا طبقناه على 2، عملنا 38 الطول. لسه العرض معايا 50، هظبطه على 38. تمانية وتلاتين هنا كده. بتقص طبقة واحدة بس وبعد كده بتشقيه، عشان لو تقصيت الاتنين مع بعض ممكن تبوظ منك. ومعانا هنا من العرض كمان ممكن نعمل منها الرباطين. يبقى القطعة اللي معايا دي اللي هتبقى على الوش هتبقى 38 في 38 على طبقتين اهي. يعني المفروض ان هي كده بقت مربع. 38 في 38. لسه معانا ايه؟ هنقص، ودول القطعتين التانيين هنقص بقى. معانا الرباطين، تقصيها من دي تقصيها من دي مفيش مشكلة. الشريطين اللي هما اللي هيبقوا الرباط هنعملها على طبقتين كده، وتاخدي 3 سنتي. يعني هنطبق على 2 ونعلم على 3 سنتي. 3 سنتي كده ونعمل علامة وهنشقها. دي كده زيادة معانا كمان. دي هنشوف المقاس معانا كده هي على 50 سنتي، 25 سنتي. لو احنا خليناها كده هل هي هتقضي معانا الرباط ولا هنحتاج نعمل كمان واحدة؟ يعني هي بالنسبة للرباط هتبقى يعني ممكن تكون قصيرة حاجة بسيطة، فاحنا هنخليها ازيد شوية. يعني ممكن اعمل قطعة تانية زي دي. تمام، هتبقى 3 سنتي على طبقتين.
كده 3 سنتي اهي على طبقتين. الطول بقى بتاع الشريطة دي هتبقى 3 سنتي، هنخليها على 3 على طبقتين، والطول هنخليها زي 30 سنتي، هتبقى كويسة. لو حابين 35 مفيش مشكلة، ممكن نخليها 35، واللي حابب يخليها اقل عادي. انا هخليها على 35 احسن. طيب 35، وهنعمل التانية 35. يبقى دول كده الرباطين اللي هيبقوا في الحروف النقاب. خلاص كده النقاب معانا، وانا عدت كتير علشان تبقى المعلومة واصلة. دي 12 سنتي، هنقسمها على 4 قطع، يعني بتروحي مقسمة على 2 كده ال 12 ادتني 6 و6. بعد كده ال6 دول هنقسمهم كل واحدة على 2 كده، 3 و3، ودي 3 و3. عشان النقاب هنحط فيه قطعتين كده، قطعتين كده في الوش اللي هيتركب فيه الفازلين كده. تمام. هنعمل لسه معانا الفازلين. احنا عملنا القطعة اللي هيتحط عليها الفازلين، انا قستها على 8.5، ولكن التندة على 9.5. الفازلين المفروض ان هو 8.5، نفس المقاس القطعة بتاعته. انا مطبقاها هنا على 2، يعني الفازلين هنا طبقته على 2. تمام. تحطي حاجة يعني تقل عليه او تثبتها كده معاك علشان هو بيرفع لفوق، وتتأكدي من المقاسات ان هي على طبقتين، هتعطيكي 8.5 سنتي. هي 8.5 اهي، انا معلماها 8.5. بتعملي علامات كده وانت ماشية 8.5 عشان تبقى معاكي مظبوطة، مثلا كده 8.5 اهي. تفضلي تعلمي هنا، وبعد كده بتروحي شادة المسطرة على العلامات، وتاخدي خط على المقاس كده. احنا هنقص الزيادات دي، وهنظبط على 8.5 على طبقتين. هفصلها وهرجع معاكم ان شاء الله. في حاجة انا ما قلتلكمش عليها، انا عملت 8.5 في 40، علشان بس انا نسيت اقول لكم على الطول، لانها هي نفس المفروض ان هي بتبقى نفس المقاس كده. لما بتفتحيها هتعطيكي نفس مقاس التاني. هنشيل الزيادة معانا كده الفازلين. المفروض ان احنا هنلزق الفازلين ده، بيبقى فيه واجهة فيها لمعة كده زي فتافيت سكر، تحسيها بتلمع. في واجهة لا، الواجهة اللي فيها الفتافيت او اللمعة دي هي اللي بتتلزق على القماش. يعني المفروض ان احنا بنفرد القماشة بتاعتنا وبنحط عليها الفازلين، وهنطبعها بالمكوة كده. احنا هنروح عند المكوة وهنلزقهم مع بعض. بعد كده هوريلكم التقفيل على المكنة ان شاء الله. بتضغطي عليها كده علشان تطبع في القماشة اهي الفازلين. احنا بنضغط عليها لغاية ما نحس ان هي زي عملت علامات كده، زي نقط كده، تبقى هي لزقت حلو. لو هي يعني في عندنا هنا قطعة في المكان ده ما عملش علامة زي دي عمل علامات، يعني دي طبعت في بعضها لزقت جامد. دي لسه اللي زي دي كده لسه محتاجة تضغط عليها، لان انت لو ما ضغطتش عليها حلو بتفصل من بعضها تاني الطبقات. لازم تضغطي لغاية ما تعمل معاكي نقط زي تحسيها بلل ان هي طبعت في بعضها. بس المكوة برضو ما تبقاش حامية قوي علشان ما تكرمش القماش معاكي. المكوة لازم تكون وسط في الحرارة، يعني تكون وسط.
هنروح عند التقفيل ان شاء الله. بعد ما عملناها وضغطنا عليها كده اتفردت معانا، بتقلبي سنتي واحد كده، وبتضغطي عليه بالمكوة وانت ماشيه. طبعا هو علشان فيه فازلين فبيسهل معاكي الطبق. هندور الحرف التاني اللي هو بالطول وهنطبقه جوه على اتجاه الفازلين، يعني بنعمل هنا كمان سنتي وانت ماشيه بتضغطي عليه. بعد ما عملنا الحرفين كده بيتطبق الشريطة بتاعت النقاب، وهندوس عليها خياطة من هنا سنتي ومن الحرف التاني نقفل، يعني انا هقفلها من هنا ومن هنا. هنبدأ هنا تقفيلات على المكنة. هنعمل الشرايط اللي هتبقى الربطة هنقفلهم كده، وهنقفل القطعة اللي عملنا فيها الفازلين على المكنة، ونقفل الوش ونركب فيه الاستك، وهنقفل التند. يعني احنا هنا على عند التقفيلات. بعد كده بنروح للمكوى. اهم حاجة للنقاب محتاج مكوى لازم تبقى معاكي عشان تظبط معاكي الشكل، وبتسهل معاكي في التقفيل كمان. هنا انا هرفي طبقت الوش على الوش وخليت الحرفين اللي انا عاملاهم كده عند المكوى اهم السنتي اللي مقلوب لبره كده. هنسوي اهم حاجة الحرفين دول يكونوا متساويين مع بعض. بتدخلي زي سنتي بس كده، وهنقفل الجنب التاني. بس برضو تتأكدي ان الحروف متساوية، وفي نفس الوقت ما يكونش فيه زيادات في القماش. لازم تكون هنا كده ما فيش زيادات عشان تظبط معاكي وانت بتعدلي. طيب في هنا الجنب ده انا دخلت من هنا زي سنتي وطلعت اقل شوية، فهي لازم تبقى مظبوطة عشان الشكل. طيب دي قفلناها، هنرجع نعدلها ونروح عند المكوى. بس هنعمل الشرايط دي زي ما قلت لكم هنقفلها. ده كده 3 سنتي على طبقتين، يعني مفرودة 6 سنتي في 35 سنتي. هندور عليها تقفيل. دي هتتعدل لسه كمان، هنقفل اللي زيها كده. دي التندة اللي قلتلكوا هتبقى عاملينها 9.5 سنتي في 40 سنتي. بس على فكرة هي انا
عشان للأمانة لا هي 40. انا قلت هي ازيد بعد القص، لا هي 40 سنتي. انتوا عارفين احنا بنقفل التندة دي ازاي؟ انا بقفلها وبسيب فيها فتحة صغيرة. يعني مثلا هنا كده هنساوي الحروف اهي، حروف كده قد بعضها بالظبط. بنبدأ من فوق من عند المقفول واحنا جايين للمفتوح كده، بس بتدي تثبيتة صغيرة. اهم حاجة الحروف تكون على بعضها هنا متساوية. بعد كده بندوس عليها تقفيل. هنسيب هنا فتحة صغيرة اللي هنعدل منها التند. الفتحة دي هنخليها يعني مايلة للجنب شوية. هنا تثبيتة اهي. بعد كده هشيل ارفع الدواسة، بسيب زي عرض صباعين بس بعديهم وارجع اثبت تاني، بس يبقى نفس الاتجاه. يعني ما في نقلة الدواسة ما تدخليش جوه او تطلعي عن نفس الشريطة اللي انت ماشية عليها في الخيط. كده انا دورت على دي وسايبة هنا فتحة صغيرة هنعدل منها. لو انت حاسة ان الفتلة واحنا بنعدي المسافة هتشد معاك القماشة او القطعة دي، قصيها. كده معانا لسه الوش بتاع النقاب، هندور عليه تقفيل. فيه نقاب انا مفصلاه قبل كده او اتنين. عاملة الواجهة المقفولة دي هي اللي بتبقى عند تحت العينين، بس التفصيلة دي علشان هيبقى فيها استك، فيها اساتك، فطبعا الاساتك محتاجة الفتحة هي اللي تكون تحت العين، يعني هي اللي فوق. فانا هقفل النقاب والاستك هيتركب من عند المفتوح من فوق، من هنا ومن هنا. تمام. مش احنا كده هندور عليه تقفيل، بس هنبدأ من عند المقفول ونازل. بتسيبي بره الدواسة زي نص سنتي، وطبعا الإبرة هنا فيه رجل من الدواسة بتعمل فرق، فبتلاقي يعني زي سنتي بس هو من الحرف. انا دايما بتأكد ان الحروف قد بعضها علشان النقاب يطلع معانا مظبوط. كده هنثبت. هنيجي هنا بقى عند تركيب الاستك. انا مش همشي هنا، هجيب الاستك التاني. هنحط القطعتين الاستك دول بقى ازاي؟ انا مقصقصاهم على 3 سنتي. بتروحي جايب الاستك بعد ما دورنا هنا في اللف. انا مش عارفه هتبقى واضحه معاكم ولا اقرب الكاميرا شويه كده. القطعتين الاستك دول بتحطيهم عادي جنب بعض، عادي في فاصل مليات مفيش مشكله. بنحطهم هنا كده. بس انا هرفع الدواسه لما اسويهم عشان يبقوا باينين معانا في الكاميرا. النقاب من هنا مفتوح زي ما قلت لكم. بتحطي الاستك هنا بين الطبقتين، بس بتخلي الزيادات هنا جوه. يعني ال3 سنتي بتخلي منهم زي سنتي هيبقى متداس عليه خياطة، وال2 السنتي بيبقوا تقريبا جوه. ال2 سنتي اللي جوه دول بناخد سنتي كمان في التقفيل بتاع التندة. يبقى احنا هنا سنتي في تقفيل ده وسنتي في التندة، واللي فاصل بين الطبقات هيبقى سنتي. بس بتثبتي على الاستك شوية. بعد كده هتمشي تقفيل. يبقى احنا خلينا الزيادة بتاعة الاستك هي اللي جوه. هنبدأ نحط قطعتين الاستك التانيين دول كده، بتسويهم مع بعض. بنفتح الطبقتين وبنحطهم لجوه.
بس بتسويهم بتثبتي عليهم شوية علشان ما يبقوش ضعاف يتفصلوا تاني. هنبدأ نلف كده وهنقفل، بس وانت بتلفي اتأكدي ان الحرف بتاع الاستيك لجوه شوية، عشان وانت بتقفلي ما تقفليش على الاستيك تاني من الجنب. انا عاملاه قبل القفل بسنتي، عامله حساب ان انا هلف هنا اقفل. طيب هنا بقى بنيجي في التقفيل هنسيب زي صباعين نعدل منهم الوش بتاع النقاب، نعدي كده ونرجع من الجنب نقفل. انا سبت هنا زي صباعين القطعه بتاعه الوش، يعني القطعه اللي هتبقى فوق تحت العين هنا اللي فيها الاستيك دي قفلتها كلها وانا بلف، وهنا اللي من الجنب سبت فيها فتحه علشان هنعدل منها الوش. بعد ما هنعدل الوش اهم حاجه بقى معانا المكوه هتظبط كل ده. هنروح عند المكوه بعد ما اعدل الشرايط. انا عدلت الوش بتاع النقاب والاستيك خليته بقى لبره هنا كده اهو، دي كده، وفي فتحه اللي انا عادله منها من الجنب دي لسه هندور عليه تاني على النقاب على الوش بس بعد المكوه. الشريطه اللي هتبقى الرباط انا سايبه فيها جنب مفتوح، في هنا مفتوح وده مقفول، عشان تعدلي الشريطه دي بتيجي من عند المقفول وتعدي الشريطه كده بقلم او باي حاجه عندك تعدلي بيها كده. الواجهه دي معانا هي اللي مقفوله ومعانا المفتوحه دي. انا عملت التانية، لسه معانا شريطه التانده بس. طبعا انا سايبه فيها برضو هنا حته زي صباعين عشان نعدل منها اهي، وانا بقفل قلت لكم انا سايبه زي صباعين. كده انا عدلتها، بس بيبقى فيه هنا زوايا صغيره دي لازم تفرديها، يعني الزوايا دي تفرديها بمفك او باي حاجه علشان يبقى الدوران معاكي مظبوط. ممكن بمفك، الزوايا دي لازم تتساوي علشان ما تبقاش يعني دي شايفينها هي اخده شبه دوران، لا احنا عايزينها تبقى زي دي فيها زاويه زي المثلث. تمام، دي بتعدليها بمفك او بحاجه كده اهي. خلاص احنا بعد ما عدلنا كله هنروح عند المكوى، كل ده هيتكوى. ودي الشريطه اللي احنا عاملينها الاولانيه بتاعه الفازلين، برضو دي بتعدليها كده وهتعمليها بس في حاجه هنا بنعمل دي الزاويه دي بنقصها كده عشان ما تديش زيادات جوه. ودي كمان هنقص الزياده دي اهي وهنعدلها اهي. انا عدلتها كمان، وزي ما قلت لكم الزوايا لازم تبقى مفروده هنا كده مظبوطه، بنعملها بمفك. هنروح عند المكوه المكوه بتفرد معاكي الشرايط كلها، بتخليها معاكي تبقى في الشكل حلوه وبتساعد معاكي في التقفيل. بس زي ما قلت لكم المكوه ما تبقاش حاميه قوي ولا برد، خليها وسط. طيب احنا كده عملنا الشرايط دي اللي هيبقوا الرباط. هنيجي هنا عند التندة دي لازم تفرديها فردة حلوة عشان وانت بتحطيها على وش النقاب تبقى معاكي مظبوطة. في معانا هنا خياطات من الجنب مكان التقفيل، لازم تخلي الخيط ما يبقاش يعني ما تخليش الحرف بتاع الخيط عليه طبقتين كده وهو دافس لجوه، لا تفرديها عشان ما تعجزش معاكي في الطول. احنا عاملين المقاسات مظبوطة فلازم تفرديها الزوايا عشان تظبط معاكي وانت بتقفل.
يعني بتفردي الحرف بتاع الخياطة ده، بتديله فركة كده عشان يخرج لبره، ما تخليش فيه زيادات بين الطبقتين. يعني دي كده الخط بتاع الخياطة، انا بحاول اخرجه لبره عشان التندة معايا تبقى على اخرها. معلش الفيديو هيطول معايا، بس انا عايزة اوضح لكم كل حاجة علشان المبتدئين قالوا بيحبوا الحاجة تبقى واضحة، فالفيديو بيطول معايا غصب. في زاوية معايا هنا اهي، انا هفردها كمان، مش عايزاها تبقى كده، انا عايزاها تبقى مفرودة زي دي، مش عايزاها فيها دوران، لا انا عايزاها زاوية. دي هفردها وهنعمل يعني انا هفردها كمان وادوس عليها تاني، بس لسه معايا هنا النقاب الوش ده، برضو بتدوسي عليه كده وتعدلي الخيط. ماشي، انا بعد ما اثبت النقاب الوش، يعني اكويه ويتعدل معايا يتفرد، هرجع لكم تاني واوريلكم الشكل. القطعة اللي احنا عاملين فيها الفازلين دي وتانيين سنتي لجوه، دي بتدوسي عليها بقى بالمكوة، بس انت لازم تخلي الحرفين دول متساويين مع بعض تماما، يعني مفيش سنة خارجة لجوه ولا البر، لان هي دي اللي هتظبط معاكي الاستك والوش. فدول انت هتظبطي الحروف ده على بعضها كده، بعد كده تدخلي لجوه بالمكوة. يعني هنا دول انا مرضتش اضغط عشوائي كده كده، لان انا لو ضغطت كده ممكن حرف يكون سابق التاني وهيطبع عليه، لا انا بضغط من على الحرف هنا، بساوي الاتنين اول وانا داخله لجوه كده، لان الفازلين مخليها واقفه، فزي ما هتضغطي عليها هتطبع. انا هنا بساوي دول علشان يسهلوا معاكي التقفيل والاستك. احنا هنا معانا دي كده، انا حاولت اعمل لكم ابسط طريقة ما يبقاش فيها حيرة يعني، بس انتوا اتبعوا بس الخطوات كلها هتلاقوا ان شاء الله سهل معاكم. طيب اللي لسه معايا هنا ايه، المفروض ان هو بيتعمل قبل ما نعدل التندة دي. الشرايط ده اهي، الشرايط دي عادي ان انت تركبيها جوه وهو مقلوب، بعد كده اما بتعدلي بيطلعوا لبره، فانا ما حبيتش كده عشان ما تلخبطوش او يعني في الحروف هنا تقفلوا على حاجه. بعد ما طبعنا وكل حاجه هنعمل فتحه صغيره من هنا بتفتحيها عادي فتحة العراوي او بدي، وبعدين بنحط الشريط هنا وندوس عليه، بتدخلي الشريط ده والشريط التاني من الحرف التاني. فدي كده ابسط، يعني انا اخترت لكم البسيطه علشان ما تحتاروش. كده هنروح عند التقفيل. كده انا هعمل الفتحتين اللي في الجنب هنا علشان الشريطين اللي بتربط بيهم دول. طبعا انا قافله هنا وعدلت، لا احنا بقى هنعمل هنا فتحتين صغيرين، يعني من المسافه دي للمسافه دي على قد الشريط. بتعملي ايه، بتيجي هنا عند القفل وفتحت العراوه بس كده، وتروحي عامله هنا بتبقى غرزه، او هتعدليها بس كده اهي، بتفك غرزتين بس هتلاقيها فتحت معاكي المقاس اللي انت عايزاه. هي كده بتكون اسهل من انك تخيطيها مع في الاول وبعدين تعدلي. اهي فتحت معايا خالص اهي المسافة اللي انا محتاجاها. نعمل الجنب التاني، يعني من هنا كده بيبقى تقريبا المسافة في نص الشريط، غرزتين هتلاقيها سهلت معاكي خالص كده اهي. بعدين بتحطي
الشريطة دي. بس احنا قبل ما نحطها بقى هنعمل ايه؟ هنقفل الاستك. احنا فتحناها بس عشان تبقى سهلة معانا. كده معانا الشرايط خليها على جنب. هنعمل الاستك دلوقتي. الاستك هنا اهو. الاستك هنا بيتركب على الواجهة المفتوحة. احنا هنا سايبين دي مفتوحة اللي فيها الفازلين ومطبقين سنتي لجوه زي ما قلت له. بتعملي ايه؟ بتروحي مسوية الحرفين دول مع بعض كده. اهم حاجة لو سبتي هنا سنتي تسيبي هنا نفس السنتي، هنا نص هنا نص، تظبطي المقاسات بتاعتك دي. مش عارفة هي واضح معاكم هنا في الكاميرا. احنا هنفرد الوش كده، وهنعمل العلامات هنا بالظبط. يعني هنا انا سايبة زي سنتي او سنتي ونص، هنا سنتي ونص. هتروحي عاملة هنا علامة كده اهي. الاستك هيدخل من المسافة دي. خلاص كده عملنا علامات. هنبدأ نثبت الاستك. بتحطي الاستك ما بتسيبيش منه غير نص سنتي، حتة صغيرة، لان كل ما بيطول الاستك ده المسافة كده لما تزوديها، يعني كل ما تبعدي والاستك يبقى ازيد، ده بيبين العين اكتر او الوش. فاحنا هنخليها ما تبقاش الا حاجة بسيطة خالص اهي. ونبدأ نرفع الدواسة ونثبت. خلي بالكم احنا هنعمل التثبيت هنا ايه. انا هثبت على الحرف لان لسه النقاب ده بيبقى له هنا خطين خياطة في الدوران. فانا هوريلكم احنا هنا بنعمل الدور الاول، لسه هندور عليه دور تاني. بس وانت بتقفلي امسكي الشريطة دي بعد ما عديتي الاستك، امسكيها من ورا ومن قدام الحرفين مع بعض كده، علشان هما طبقتين وممكن يلف. بنقفل الطبقتين كده مع بعض لما نيجي لعند الحرف بتاع الاستك التاني. بصوا هي هنا علشان مفتوحة انا استعجلت في الدواسة، فهتبدأ تعمل معايا هنا ايه، حرف سبق التاني. لا احنا مش عايزين كده، احنا عايزينهم مع بعض بالظبط. فانا بوريلكوا اهو علشان لو حصلت معاكوا لا تفكيها تاني. احنا عايزينهم يبقوا ماشيين مع بعض، لان اقل لفة من دي هتخلي لك التندة ملفوفة. احنا رجعنا تاني الحتة اللي سرعنا فيها، لا عايزينها متساوية اهي. انا ماشية هنا على الحرف، لسه كمان سنة افكها. في حاجة ممكن اقول لكم عليها برضو، لو انت حسيت ان هي هتعمل اللفة يعني وانت شداها كده في طبقة هنا، لو احنا مشينا عليها ممكن تيجي كده وتلف. احنا معانا ممكن تعملي طريقة تانية. احنا ثبتنا من هنا وقربنا لما نص المسافة تقريبا عادي خالص. لو هي علشان ما تحيركيش بتروحي مدورة النقاب اهو. احنا هندوره، لو هو هيتعبنا احنا هنعمل الاتجاه التاني اهو. بتروحي حطاها، بتسيبي برضو السنت ونص من هنا، وانا خيطتهم كده من الجنب التاني. انا بوريلكوا الحالات كلها عشان ما يحيركيش. لو هو لقيتيه هيلف منك بتثبتي هنا كده اهو. بتبدأي خلاص دي ما عدلهاش حاجة خالص. احنا ثبتنا الاستك من هنا وثبتنا الاستك من هنا تمام. بتسوي بقى دي خلاص، هنا كده بنسوي دي وبنمشي على الخط كده. ما لفتش مننا ولا حاجة خالص، لان احنا بدينا من هنا ومشينا لقيناها هتلف، دورناها من الجنب التاني كده خلاص. كده قابلنا الخياطات مع بعضها. هنعمل ايه؟ هنحط الشريطة زي ما انا قلت لكم
من هنا بتدخلي زي سنتي 2 سنتي، ما تعمليش على الحرف خالص، لا. يعني انت لو دخلت اهي، انا هعمل لكم علامة برضو عشان تبقوا واضحة تعرفي انت دخلت قد ايه. خلينا نعمل علامة زي 2 سنتي تقريبا. العلامة دي لازم تكون جوه، لان فيه انقبة كتير بتتعمل على الحرف بعد كده بتنسل وبتتقطع. لا، احنا عملنا علامة اهو عشان نعرف احنا دخلنا النقاب مسافة قد ايه. كده خلينا العلامة كلها جوه اهي. تمام، هنبدأ بقى نلف. انا ماشية كده على الحرف، لسه هدور خياطة تانية كده اهي. العلامة هنخليها لجوه ونلف تاني النقاب. هنبدأ نحط الشريطة التانية. الشريطة التانية اهي، هنعمل برضو العلامة زي ما قلت لكم زي 2 سنتي. العلامة دي هتبقى كده جوه عشان ما نخيطهاش على الحرف بعد كده تلاقيها وانت بتربطيه تلاقيها طلعت. هي ملهاش مزاج تدخل، مش عارفة يعني احنا هنموتها يعني. اهي خلاص دخلت. خلاص كده يا حلوين، هنعمل ايه؟ هندور بقى الخط اللي هو اللي بيبقى عامل شكل في التند. زي ما قلت لكم النقاب ده الشريطة بتاعته اللي هي بالفازلين بيبقى فيها خطين خياطة. طيب احنا هنعمل ايه علشان نظبط الخط؟ انت عندك هنا الدواسة لها رجلتين، تمام؟ في هنا رجلتين للدواسة. انت بتحاولي تظبطي بالرجل بتاعه الدواسة المسافة. انا بثبت هنا كده. احنا عندنا هنا الخط اللي انا دورت عليه ثبت بيه الاستك وثبت بيه الشرايط، بتخلي الخط ده هنا كده. الرجل اللي هي الناحية بره دي بتخلي الخط جنبه، يعني الخط الدواسة هتمشي والخط جنبها من بره، تمام؟ عشان تدي مسافة ان انت تدوري يعمل معاكي برواز. الخط من هنا اهو، والابرة هتبقى عاملة المسافة اللي هي قيمة الرجل وازيد سنة صغيرة. خلاص كده، وانت ماشية مركزة ان الخط ان الدواسة هنا ماشية على قدام الخط على طول. علشان هي دي اللي بتدي معاكي الشكل. قبل ما نوصل للحرف هتلفي، هندي غرزة كمان عشان يبقى نفس المسافة كده. برضو الخط من هنا عشان يعمل معاكي نفس المسافة، ما تخليهاش مموجة، احنا عايزينها تدي شكل حلو اهي. هنبدأ نلف تاني برضو الدواسة هنا على الحرف عشان المسافة تبقى نفس المسافة التانية. هنلف كده كده، بنبقى ثبتنا على الرباط وثبتنا على الاستك تثبيتة تانية، وفي نفس الوقت بتدي معاكي الشكل. خلاص احنا كده خلصنا ثبتنا. لسه معانا التندة بس هي اللي هتثبتيها على النقاب. تشيلي بس الزيادات اللي معانا هنا، بس حاولي ما تاخديش من القماش. النقاب ده شكله ده كده شكل النقاب الاستك.
كده شكل النقاب اهو. مش عارفه هوريلكوا دلوقتي في النور الخطين اللي انا عاملاهم. هوريها لكم دلوقتي في الاضاءه. هما هنا خطين جنب بعض دوران كله. بس هنعمل التندة. التندة دي فيها جنب احنا قافلين منه وجنب مقفول. لا، الجنب اللي فيه الخياطة اللي انا سايبة فيها فتحة هو ده اللي هندوس عليه خياطة مع الحرف التاني. بتساوي دول على بعض. يبقى هنا الجنب المقفول في التندة خليه هو اللي نازل عند العين، لكن المفتوح او متخيط بنساوي الحروف. ممكن بقى تشبكي دي بدبابيس. احنا هنجيب دبابيس، ممكن تثبتيه بدبوس علشان تعرفي تثبتيه. بتقيسي المسافات هنا من الحرفين قد بعض كده. بعد كده بتثبتيها بدبوس عشان وانت بتخيطي ما تمشيش منك. واهم حاجة الحرفين دول يبقوا مع بعض. بتثبتي تدي تثبيت كده في المكنة القماش. بعد كده بتساوي الحروف مع بعضها وتدوسي عليها تثبيت. ممكن في دي بقى بتوسعي عيار المكنة. عيار المكنة بتخلي الغرزة واسعة علشان ما تلفش منك الشريطة من التندة من الشريطة. خلاص كده احنا ماسكين الحروف مع بعضها. يعني انا ماسكة دي مع دي، ومن ورا برضو ماسكاها عشان ما تلفش. هنيجي هنا في الحرف ونثبت. احنا طبعا قصين المقاسات قد بعضها، فهي في الخياطة قد بعضها. حابة تمشي عليها مكوى تاني تمام، مفيش مشكلة. هنشيل الدبوس. يا رب تكونوا استفدتوا، ومعلش على الإطالة ان طولت، بس انا محتاجة اوضح لكم والله، علشان في ناس لما باجي اسرع الفيديو بيقولوا في حاجات ما فهموهاش. فمعلش انا هوريلكم شكل بقى. ده كده شكل النقاب بتاعنا بالشريطة، والمقاسات طبعا انا قلت لكم عليها. بس في حاجة واحدة بس هي اللي انا نسيت اقول لكم عليها، ما عملناهاش، ان اثبت الحروف بتاعة النقاب، لان في فتحة هنا احنا كنا عادلينها منها اهي. دي لسه هدور عليها بس، ولكن النقاب كده خلاص خلص. ودي التندة كده اهو. التندة زي ما قلت لكم في المقاسات بتبقى ازيد بسنتي بس من الوش بتاع النقاب. ودول الخطين مش عارفه هيبقوا واضحين ولا لا. في هنا خطين اهم اللي هما البرواز اللي احنا عاملينه. هنا خطين خياطه. يا رب تكونوا استفدتوا. ان شاء الله معايا تفصيلات جديده معاكم مؤنس للخياطه والتفصيل. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.